منذ بدء الخليقة والأزمات تعصف بالبشرية. لكن أوراق التاريخ تؤكد دائماً بأن المستقبل سيكون مشرقاً. This very idea, which is essential when you visit, for instance, the Louvre in Abu Dhabi, that there is only one humanity. It's something that the pandemic has taught us in a very strong way. متغيرات جيوستراتيجية، جوائح جميعها تضرب العالم. الجميع ينشد الأمن والاستقرار، وللوصول إلى الأمن والاستقرار لابد أن تكون هناك النظرة الشمولية. لدولة الإمارات وقيادتها نظرة شمولية في تعاملها مع هذه القضايا. نضع في الحسبان أن هناك 3 بيئات: البيئة المحلية، البيئة الإقليمية، والبيئة الدولية. I think one of the best innovative ways to tackle the challenge is through education. But I find education is a great way to make the one world concept and the one nation concept. But there is an opportunity there, because understanding we are only one humanity, all those who are preaching the difference, that what Sigmund Freud called the narcissism of the small difference, conflicts because we are different, because we have different religions, because we have different ethnicities. With one humanity, we should think more about all these common to human beings, and maybe that's an opportunity for all of us. ما يحدث في البيئة المحلية لا شك سواء كان إيجابياً أم سلبياً سوف ينعكس على البيئة الإقليمية والبيئة الدولية. هناك العديد من الشواهد التي تؤكد على ترابط هذه البيئات فيما بينها. خذ على سبيل المثال الإرهاب، يطلق عليه بالإرهاب ظاهرة عالمية. في دولة على سبيل المثال انفلات أمني، وبالتالي بؤرة لوجود هذه الأيديولوجية المتطرفة التي تبدأ في جذب هذه العناصر والانتقال بها من هذه الدولة لبيئة محلية، لبيئة إقليمية، لتصل العالمية، وبالتالي أطلق عليها بظاهرة الإرهاب وظاهرة عالمية. So the UAE is using in a very smart way soft power to persuade others. And I think the best example here is Expo 2020. We have seen a convening capacity to attract countries, even countries that never participated before in expos, to bring their message, to tell us about their way to solve problems, to mix narratives from different regions, different countries, and different peoples. Where we link venture capital, education, and investment in advanced technologies all in a single geographic space. And cities like Abu Dhabi and Dubai are unique for that opportunity, and they can be world leading in building the technology that can actually integrate the future. Best opportunities for the future for humanity are not in those who have powerful positions today, but it's youth. It's these young people who tell us about concepts that, frankly, in our generation, many people don't understand. Collaborative economy to solve complex problems like inequality, using new concepts from science, from innovation to solve social problems. نمضي إلى 50 سنة القادمة لنركز على الجوانب الاقتصادية وازدهار الشعوب والأمن والاستقرار في المنطقة. دولة الإمارات وقيادتها ليست غافلة عن وجود التهديدات واستمرارها سواء إقليمية أو دولية، ولذلك نحن اليوم شعب دولة الإمارات مواطن ومقيم دائما سند لدولة الإمارات. So everyone matters. There are no big or little ideas. There are ideas and we need them for the future of the world.
الله الرحمن الرحيم. سمو الشيوخ، أصحاب المعالي والسعادة، الضيوف الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في بداية الحديث اسمحوا لي بالتعريف عن نفسي. اسمي دبي عبد الله بلهول، كاتبة إماراتية والرئيس التنفيذي لمؤسسة فكر، وهي مؤسسة فكرية متعددة التخصصات السياسية في إمارة دبي. ويشرفني اليوم أن أتولى مهمة إدارة الحوار في هذا المجلس الكريم، والذي يجمعنا لمناقشة أهم القضايا والشؤون الثقافية والاجتماعية والسياسية والاقتصادية ذات الأهمية المحلية والدولية. من الطبيعي أن تتعرض بيئتنا الجيوسياسية إلى تغييرات جذرية بسبب الإجراءات التي اتخذتها الحكومات والقطاع الخاص والمجتمعات المدنية أيضاً للتعامل مع جائحة كوفيد-19. فشهدنا خلال السنوات القليلة الماضية تفكك عدد كبير من الأنظمة التقليدية على الصعيد الدولي، وتغييراً واضحاً في ملامح الحوكمة العالمية والمؤسسات متعددة الأطراف. وبسبب ذلك أدركنا أن العالم الذي عرفناه وتعودنا عليه ليس هو العالم الذي نعيشه اليوم. ولكن ليس هذا أمراً سيئاً بالضرورة. تسببت الجائحة باضطرابات عميقة أدت إلى تغييرات غير مسبوقة، ولكن الآن أمام المجتمع الدولي فرصة لا تعوض لبناء عالم أكثر شمولاً وتسامحاً وإنصافاً. فكيف يمكننا الاستفادة من هذه التحديات وتحويلها إلى فرص فعلية، ليس فقط لدولتنا أو للشرق الأوسط بشكل عام، بل للمجتمع الدولي أيضاً؟ ستتناول محاضرة اليوم وجهات نظر متعددة حول هذه الموضوعات الجيوسياسية التي تشغل أذهاننا اليوم، حيث سيقوم معالي الدكتور أنور قرقاش المستشار الدبلوماسي لصاحب السمو رئيس الدولة حفظه الله بتقديم محاضرة بعنوان الأمن والاستقرار في عالمنا المتغير من منظور دولة الإمارات، وسيقوم خلالها باستعراض رؤيته وأفكاره في هذا الشأن. والآن ندعو معالي الدكتور أنور قرقاش لبدء المحاضرة. شكرا أخ دبي. البداية سمو الشيخ سيف بن زايد، الحضور الكريم، لا يسعني في البداية حقيقة إلا أن أعبر عن تشرفي حقيقة وسعادتي بوجودي هنا بينكم اليوم لتبادل الرؤى في هذا المجلس الذي تعودنا أن تطرح فيه العديد من الآراء والأفكار المعرفية حول مختلف القضايا. ولا بد أيضا من كلمة تقدير وعرفان لصاحب المجلس، صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد آل نهيان، والذي تشرفت حقيقة مثلما تشرف العديدين في هذه القاعة بالعمل معه، ووجدت حقيقة فيه خصال الوطنية والإنسانية والقيادة. وهذه القيادة ليست غريبة، لأن هي استمرار حقيقة لأسرة كريمة ولوالد عظيم بحجم هذا البلد وخلق هذا الاتحاد، وكلنا حقيقة نعيش في هذه الشجرة الوارفة التي زرعها الشيخ زايد بن سلطان الله يرحمه، ونترحم عليه في رمضان هذا كما نترحم عليه دائما. حقيقة العام الماضي وجدنا أن كانت مناسبة لنوع من أخذ الجرد، نجرد ماذا تحقق خلال 50 عام الماضي. ووجدنا أن التراكم التنموي والمعرفي الذي تحقق في دولة الإمارات كان تراكم عظيم. تغيرت حياة الناس، تغيرت الرعاية، تغيرت طبيعة التعليم، تغيرت الإمكانيات اللي موجودة. أصبح عندنا نوع من الحراك الاجتماعي اللي ما كان موجود في المجتمع التقليدي، فأصبح ابن المزارع طيار، وأصبح ابن مثلا راعي البادية مصرفي من طراز رفيع. كل هذا ضمن الحراك الذي صار. ونجحت الإمارات في تمكين المرأة، ونجحت الإمارات في التنويع اللي صار بعيدا عن الاقتصاد النفطي،
وإذا كانت 50 عام وستكون إن شاء الله بنفس زخم 50 عام الماضية، فسنرى حقيقة آفاق ضخمة لأبنائنا ولأحفادنا ولأحفادهم. فننظر إلى الحياة حقيقة بتفاؤل من واقع القيادة التي تقودنا، ومن واقع أيضا السجل الذي خلقته دولة الإمارات، ومن خلال أيضا موقعنا العالمي. فالإنجازات التي تحققت في 50 عام الماضية هي دروس وعبر. أنا كنت أكلم من يومين أحد التجار الكبار، صديق الوالد وصديق الأسرة، واحد التجار الكبار، فذكرت له رقم واحد فقط حول التحول اللي هو عاشه ويمكن ما حسبه. قلت له أبو عبد الله، الناتج القومي لدولة الإمارات اللي هو جملة الاقتصاد في سنة 75 كان 15 مليار دولار. الناتج القومي لدولة الإمارات اليوم 430 مليار دولار. انذهل، يعني هو عاش هذا التغيير الكبير اللي صاير، بس رقم واحد يبين وين 15 مليار بعد 4 سنوات من قيام الاتحاد، وين 430 مليار. وحقيقة التغيير اللي جانا من كل مكان. لهذا هناك ضرورة أن نحن نقرأ قراءة دقيقة التحولات في المشهد العالمي، لأن العالم يأثر علينا ونحن أيضا متأثرين بهذا العالم. وأنا أقول دائما أن دولة الإمارات هي أحد الدول من أكثر الدول اللي استفادت من العولمة، لأنها كانت منفتحة اقتصاديا ومنفتحة اجتماعيا ومنفتحة أيضا، إضافة إلى قدراتها اللوجستية ووجودها كمحور التقاء على أكثر من مستوى سياسي واقتصادي واجتماعي. فدولة الإمارات استفادت جدا من ما حصل من ناحية التحرر اللي صار اقتصاديا في التجارة العالمية وفي الاستثمارات وما إلى ذلك. فمن هذه الواقع، من هذه النظرة، يجب دائما نحن نراقب أيضا شو اللي يصير في النظام الدولي. طبعا أيضا لا يمكن وصف ما يحدث دون أن ننسى أن هناك تحديات، ويمكن نحن في 17 يناير واجهنا هذا التحدي بصورة دقيقة وبصورة حادة، وكان هذا من خلال الهجمات الإرهابية التي استهدفت منشآتنا المدنية. والحمد لله يقظت قواتنا المسلحة ومتابعة قيادتنا وتوجيهها والقدرات اللي كانت موجودة منعت الكارثة. لكن الهدف طبعا من مثل هذه الصواريخ هو ليس فقط الإضرار المادي بدولة الإمارات، هو أيضا الإضرار المعنوي والإضرار بمسيرة دولة الإمارات. فبطبيعة الحال هذا كان مثل ناقوس خطر بعد احتفالات 50 سنة والشعور بأن الدولة لها هذا الزخم الكبير من الإنجازات. أيضا هذا كان مثل ناقوس خطر بأن أيضا هناك تحديات يجب مواجهتها، وأهم التحديات هو الشيء اللي يستهدفك اليوم في أمنك وأمانك واستقرارك، لأن دون أمنك وأمانك واستقرارك يصبح من الصعب جدا أن تقوم بأي شيء آخر. طبعا أنا في تقديري أن هذا التحدي أيضا استطعنا نحن من أن ننظر إليه من ناحية بأن هذا تحدي معناه أن يجب ألا نتعايش معه، ولكن يجب أن نقوم بكل الخطوات اللازمة للتحوط ضده وللتصدي ضده. فكانت طبعا هناك نوع من الإجراءات لحماية البلد، لكن إضافة إلى هذا كان هناك أيضا امتحان وما زال للعديد من تحالفاتنا، لأن العديد من تحالفاتنا هي تحالفات تعتمد حقيقة على موضوع الالتزام، وبالتالي ما في شك أن هناك ضرورة لمراجعة طبيعة الالتزام. إن لم يكن من التحالف هو طبيعة الالتزام، فلا يمكن حقيقة أن نقبل في ظل أيضا هذا التحدي اللي عايشناه بأن الأمور تعود إلى
مساره العادي، لأن هذا شيء غير طبيعي. ولا نقبل أيضا أن نعيش تحت تهديد ميليشيا غير حكومية تقرر متى وكيف هي بتتعرض لدولة الإمارات أو دول أخرى في المنطقة. فما في شك أن مع هذه الرسائل الإيجابية هناك طبيعة أيضا، أو هناك مثل ما ذكرت تحدي يجب التصدي له، ويجب أن نضعه في الاعتبار بأن مش الكل يريد لنا خير، وليس الكل يرى أن نجاحنا هو نجاح للمنطقة، وبالتالي هناك ضرورة لحماية نفسنا من هذه الناحية. أنا في تقديري أن دولة الإمارات في الفترة الجاية عليها أن تعمل بمنطق يد تحمي ويد تبني، يعني بما معناه أن نحن نحمي هذا الإنجاز وفي نفس الوقت نبني، فلا يعني نكون يعني رهينة التهديد النفسي للتحدي، ولا نكون أيضا نوعا ما يعني متفائلين ومغالين في التفاؤل أن ما نحمي الوطن وما نحمي منجزاته وما نحمي سمعته. فهذا حقيقة المنطق اللي يجب أن نتجه إليه. وأنا أقول أن نحن ما زلنا في زخم إعادة ترتيبات أمورنا وإعادة النظر في تحالفاتنا، وتأكيد أن هذه التحالفات هي جزء من المنظومة الكلية لحماية أمن دولة الإمارات. الحديث اليوم حقيقة هو عن القضايا المعاصرة، التغير المعاصر، وأنا أحطه هني بمحور النظام الدولي. يوم نحن نتكلم عن النظام الدولي والتغييرات في النظام الدولي كأننا نحن نتكلم كيف التغييرات في العالم المعاصر، يعني فأحاول أني أستعمل الكلمة كمرادف من هذه الناحية. أول شيء أبغى أقوله هنا أن التغيير هو صفة أساسية في النظام الدولي وفي العالم. أحيانا نحن نعتقد أن العالم كما نعيشه اليوم أو كما خبرناه في 5 و10 سنوات الماضية هو عالم كان دائما بهذه الصورة، لكن حقيقة العالم ما كان شيء، العالم يتغير. اليوم مثلا ننظر أن الدول تعتمد على الدولار كعملة عالمية، ونعتقد أن هذا كان أبد الآبدين، والحقيقة النظام الاقتصادي الدولي اللي يعتمد على الدولار هو نظام اقتصادي دولي عمره كله 50 أو 60 أو 70 سنة. فالتغيير هو طبيعة الحياة. نرى مثلا أن عصر النفط، أن العالم كله تعود على عصر النفط، لا، عصر النفط وحلول النفط مكان مصادر أخرى للطاقة هي ظاهرة تعود إلى بدايات القرن العشرين. لكن نحن أحيانا نفتكر أن الوضع اللي نعيشه هو الوضع الدائم، بينما حقيقة العالم اللي نحن نعيشه التغيير هو القاعدة والاستقرار هو شواذ القاعدة، وليس العكس في هذه الناحية. فيجب أن دائما نفكر في عالمنا بأن عالم متغير، وإذا قبلنا نحن أن سنة الحياة التغيير، معناه أن نحن جالسين نتابع هذا التغيير، ومعناه أن نحن نتكيف أيضا مع هذا التغيير، لأن نعرف أن نحن ما نقدر نبني نوع من القاعدة ونتوقع أن هذه القاعدة بتستمر أكثر من 50 أو 60 سنة. هناك تغييرات دائمة. أنا فكرت في النظام الدولي والمتفاهم عليه أن النظام الدولي ما عاد اللي يسمونه أحادي القطبية، يعني ما عاد نظام أمريكي أحادي القطبية، ولا أنه ثنائي مثل أيام اللي كان في الاتحاد السوفيتي والولايات المتحدة. لكن غير عن هذا قلت أن هناك 6 ملاحظات لي على النظام الدولي اللي أنا أبغي أسجلها. أنا أول شيء، أول ملاحظة أعتقد اللي يجب نأكدها أن النظام الدولي معزوم، هو نظام دولي فترات السلام والهدوء والاستقرار فيه هي أيضا مش فترات دائمة. وإذا ننظر اليوم إلى الأزمة الأوكرانية، والأزمة الأوكرانية هي أزمة حقيقة من أعمق الأزمات اللي واجهها النظام الدولي بعد الحرب العالمية الثانية. فالأزمة الأوكرانية اليوم هي في طبيعتها مش مفاجأة، يمكن في حجمها مفاجأة، يمكن لبعض الأوروبيين مفاجأة أن في أوروبا واعتقدوا أنهم تجاوزوا مسألة التعامل مع القوة في الأزمات، مع أن طبعا عندنا قضية البوسنة والبلقان
أيضا كانت قضية أوروبية. لكن أيضا الكوفيد أيضا أزمة اللي يعني أزمة مو بسياسية أو عسكرية، لكن شلت العالم وأثرت على اقتصادياته وأثرت على نسق التعامل بين الناس وما إلى ذلك. فالنقطة الأولية اللي أنا أبغى أشير إليها أن النظام الدولي هو نظام دولي بطبيعته، الأزمات هي جزء من تركيبته، وبالتالي الدرس أن فترات الأزمات هي أشياء يجب أن نحن نحصن نفسنا ضدها، وهذه طبيعة النظام الدولي. ملاحظة ثانية هي أن التغيير في النظام الدولي هو القاعدة مثل ما ذكرت في البداية. فالهيمنة الأمريكية اليوم على النظام الدولي هي هيمنة في تقديري ما بتستمر، والهيمنة الأمريكية بعد انهيار الاتحاد السوفيتي سنة 1990 الكل توقع أن العالم بينتقل إلى هيمنة القطب الواحد اللي هو أمريكا. وفرانسيس فوكوياما كتب كتاب معروف جدا اللي هو نهاية التاريخ، يعني الصراع الفكري بين الرأسمالية وبين الشيوعية انتهى لصالح الرأسمالية. الأحداث بعد 30 سنة أثبتت بأن هذا الوضع غير صحيح، وأن التغيير هو القاعدة. والتغيير طبعا هي من أشياء وايد عديدة، هو مش بس تغيير جيوسياسي وعسكري، التغيير هي أيضا من التحولات التكنولوجية اللي تستوي. التحولات التكنولوجية اللي صايرة في عالمنا اليوم أصبحت تخلق نوع من القفزات. يعني إذا واحد مثلا ينظر إلى بعض الدراسات التنموية على أفريقيا في الستينات، كان يتكلم على موضوع مثلا متى بيوصلون الخدمات الهاتفية إلى بعض المدن الأفريقية الأساسية، ومتى بيوصلون الخدمات الصحية. شفنا كيف التكنولوجيا خلت أن الهاتف المنزلي أصبح اليوم نوع من الديكور. أنا متأكد أن وايد منكم في بيوتكم يمكن ما عندكم أرقام منزلية اليوم. ففي نوع من التغيرات التكنولوجية خلت النظام العالمي نفسه يتغير، والتكنولوجيا تأثر حقيقة على نسق تعامل المجتمع، على معايير القوة ما إلى ذلك. إضافة طبعا إلى الصعود الصيني. الصين بين 1839 إلى 1949 مرت بشيء اللي الصينيين يسمونه اللي هو قرن الضعف، اللي الصين كانت تابعة ومنقسمة وموزعة. واليوم الصين مو بهذيك الصين اليوم أصبحت لاعب اقتصادي رئيسي، لاعب تكنولوجي رئيسي، لاعب سياسي مهم جدا، ولو أنه ما بنحطه في مصاف الأمريكان حاليا. لكن كل هذه تغييرات تشير بأن التغيير هو القاعدة في النظام الدولي، وليس الاستقرار والثبات في النظام الدولي. أيضا الملاحظة الثالثة في النظام الدولي أن النظام الدولي شمولي، يعني بما معناه أن النظام الدولي هو ليس نظام دولي سياسي. النظام الدولي هو نظام دولي اقتصادي، هو نظام دولي عسكري، هو نظام دولي اليوم بعد كوفيد أصبح صحي. ورأينا مثلا أن في إعادة هندسة النظام الدولي بعد الحرب العالمية الثانية في اتفاقية جدا معروفة كل الاقتصاديين يعرفونها، اللي هي اتفاقية بروتن وودز. هذه الاتفاقية هي بموازاة تأسيس الأمم المتحدة، بما معناه أن مثل ما عندنا نحن اليوم نظام دولي قايم على مرجعية الأمم المتحدة، وجود الدول هناك والنظام اللي يتحقق، أيضا كان هناك بالموازاة نظام اقتصادي مهم. واليوم مع صعود نمور آسيا، الاقتصاد الصيني، الاقتصاد الياباني، الاقتصاد الكوري، وبنشوف اندونيسيا بحكم حجم سكانها أيضا بتحضر، الميزان اللي كان وايد مايل للغرب أيضا بيتغير ويتغير كل يوم، بحيث أن الميزان هذا أصبح أقل من هذه الناحية، غربية من هذه الناحية. فبالتالي يجب أيضا يوم نقرأ النظام الدولي نرى مو بس البعد السياسي والعسكري. اليوم يوم ننظر نحن للأزمة الأوكرانية، صحيح أن الشق الغالب هو الشق
العسكري والسياسي. لكن هذه الأزمة لها اليوم مثلا تبعات مثل ما نشوفها الحين على موضوع الغذاء، وبيكون لها تبعات أخرى أيضا موجودة، وفي تبعات عديدة. فلا بد من أن ننظر أيضا للنظام الدولي بصورة شمولية. الملاحظة الرابعة أن النظام الدولي أيضا أصبح أقل غربي. النظام الدولي بطبيعته هو نظام غربي على الأقل خلال 200 عام الماضي. وإذا نرى 3 من أهم المحطات اللي خلقت النظام الدولي، أول محطة مثلا اللي هي اتفاقية اللي هو اجتماع فيينا في 1815 اللي هو بعد هزيمة نابليون والحروب النابليونية، أعيد صياغة النظام، لكن تم تأكيد الهيمنة الأوروبية على النظام الدولي، وهي الفترة اللي استمر فيها الاستعمار الأوروبي وتوزع وكذا، فكان فيه هيمنة أوروبية. المحطة الثانية اللي هي اتفاقية فرساي في 1919 بعد الحرب العالمية الأولى، أيضا تأكيد، لكن هاي المرة دخلت أمريكا، والرئيس الأمريكي وودرو ويلسون في هذه الفترة أمضى في حدود 4-5 شهور في أوروبا، لأن السفر كان أصعب وكذا، ومرض في أوروبا، ويقال أيضا أن مرض من الحمى الإسبانية قبل ما يتوفى. لكن هذه الفترة اللي تم فيها إعادة أيضا صياغة النظام الدولي بدخول أمريكا، لكن بقى نظام غربي. أيضا إذا ني للمحطة الثالثة اللي هو اتفاقية يالطا اللي اجتمعوا فيها الروس والأمريكان والإنجليز وأعادوا توزيع العالم بعد الحرب العالمية الثانية. اللي أبغى أقوله النظام الدولي اليوم الهيمنة الغربية على النظام الدولي هي في أيامه الأخيرة، وبفعل مجموعة من التغيرات، حركات التحرر الوطني، الدول يعني إذا تطالع 1919 الصين مقسمة وفي حرب أهلية، دول عديدة أفريقيا كلها كانت مستعمرات، العديد من الدول روسيا توا مارة بثورة بلشفية. إضافة إلى هذا طبعا التغيير اللي صار في الطاقة، أصبحت منطقتنا نحن من المناطق المهمة، لأن أصبحت هي المحرك الأساسي للطاقة على الأقل 100 سنة، فبالتالي أيضا تغيير نجاح آسيا، شرق آسيا خاصة. فالنظام الدولي ونحن نتحرك بيكون أقل وأقل وأقل غربي. لا نقول بأن الغرب ما بيلعب دور رئيسي، لكن هذه طبيعة التغييرات اللي صايرة. أيضا الملاحظة الخامسة البعض يتكلم عن موضوع ثنائية، وأنا هذه من الأشياء حقيقة اللي أنزعج فيها وايد يوم أسمع بعض المحللين الغربيين يصف ويقول والله democratic states or authoritarian states، يعني هنا كأن أنظمة ديمقراطية أو أنظمة استبدادية. الطرح هذا أساسا مرفوض، لأن هذا الطرح يحاول حقيقة أن يخلق خانتين، يا أما أنت تكون معانا أو أنت استبدادي. وحقيقة المساحة بين الأنظمة الديمقراطية بما هو متعارف عليه من ديمقراطية واستبدادية هي مساحة واسعة، ما يمكن أنا أي وحط 120 130 140 بلد في هذه الخانة وأقول يا أما أنت كذا ولا يا أما أنت كذا. هذه نوع من الدعاية السياسية، وهذا نوع من الدعاية السياسية المرفوضة. لأن مثلا أنا أنظر لوطني الإمارات، أشوف مثلا أن الإمارات مثل أي بلد في العالم ليس بالمثالي، لكن أشوف أن عندنا في شفافية، أشوف أن عندنا أنظمة وقوانين مؤسسات، وأشوف أن في عدالة. وايد من الأمور اللي أنا أسميها حتى تحت عنوان الحوكمة هي اللي نحن يجب أن نسعى إليها. فنحن سعينا هو مو بأن نحن نظام استبدادي أو ديمقراطي، نحن سعينا هو نموذج يناسبنا ونموذج يؤطر لطبيعتنا ولتطورنا وكذا. وكل ما دعمنا عنصر الحوكمة وعنصر الشفافية وعنصر المؤسسة استطعنا أن نخلق مسار ناجح. فتأطير عالمنا
بأن كأن هذا العالم 190 بلد أو زيادة، يا أما أنت نظام ديمقراطي أو استبدادي، أنا أشوفه نوع من الدعاية السياسية هذه، وبالتالي يجب أن نحن ما نقبل أيضا بهذا المنطق. وهذا هنا أعتقد جزء أيضا من ملاحظتي الخامسة على موضوع النظام الدولي. ملاحظتي السادسة والأخيرة أن التحديات القادمة هي ليست بالضرورة تحديات سياسية. التحديات السياسية قد تراها حادة وغالبة، ونرجع إلى موضوع أوكرانيا، أو نرجع إلى حتى موضوع الهجوم الإرهابي إلى دولة الإمارات، ونرجع إلى شو اللي يستوي في الإقليم. لكن التحديات مثل ما نشوف اليوم في كوفيد مثلا هو مو تحدي سياسي. التحديات الاقتصادية اليوم في موضوع الغذاء، واليوم أيضا دولة الإمارات جالسة تستعد للكوب 28، فمعناه أن نحن أيضا نبغي نخلق نوع من الريادة المعرفية في موضوع المناخ، لأن هذه الريادة المعرفية مش موجودة في الشرق الأوسط، وهذه فرصة حقيقة خلال السنتين الجايات يكون نخلق نوع من المخزون والريادة المعرفية في هذا الموضوع. كل هذه الأشياء مهمة، وما بدعي أن هي ملاحظات شاملة على النظام الدولي. هذه ملاحظاتي اللي أردت أن أحددها في وصفي للنظام الدولي. لابد هنا أني أتحرك وأقول أن نحن أيضا نشير بأن نحن تحت النظام الدولي نتحرك ضمن نطاق شيء اللي هو اسمه نظام إقليمي. والنظام الإقليمي اللي نحن نتحرك ضده، سواء على المستوى العربي أو إذا ضفنا على المستوى العربي الدول الإقليمية الأخرى مثل إيران ولا تركيا ولا إسرائيل، هو نظام من أقصى الأنظمة الإقليمية اللي نتحرك فيها. ومعظم القضايا الدولية الحادة هي في هذا النظام الإقليمي، من المشاكل ومن المواجهات. فحقيقة أيضا هامش الحركة في هذا النظام جدا مهم، ومن المهم أن دولة الإمارات تقود بناء الجسور في النظام الإقليمي، وتقود برنامج نوع من الازدهار المشترك والمتبادل هنا. شو هي رهانات الإمارات هنا؟ أنا أشوف أن إدارة مصالحنا الوطنية تتطلب في ظل هذا اللي شرحت لكم الكثير من الحكمة وتغليب الدبلوماسية. أحيانا صحيح الدبلوماسية تأخذ وقت، والحكمة بطبيعتها معناه أن الإنسان لازم يكون صبور، لكن تكلفتها تبقى أقل بكثير من تكلفة المواجهات، وتداعياتها تبقى أقل بكثير من تداعيات الأزمات المفتوحة، لأن لما تفتح أزمة مفتوحة تصبح تداعيات الأزمات المفتوحة جدا مقلقة. نقطة ثانية أن الإمارات بنت نموذج تنموي متقدم، ويجب أن تستمر في هذا النموذج. نحن من الدول اللي استفدنا استفادة كبيرة من العولمة، بغض النظر عن بعض الملاحظات اللي بتكون، وأي واحد له ملاحظات حول أي شيء، لكن نحن استفدنا. فبالتالي تعزيز تنافسية الإمارات في الفترة الجاية، تعزيز المسيرة التنموية للإمارات جدا موجودة. وهذا يتطلب أيضا شيء مهم، اللي هو أن يكون هناك نوع من التوازن بين القيم والحاجة للتغيير. لا، هذه المعادلة الصعبة. نحن أيضا مجتمع يريد أن يحافظ على قيمه، لكن أيضا يدري بأن مثل ما وصفت أن هناك في حاجة للتغيير، ما يمكن أن تبقى أنت كما أنت، لكن هذا هو التوازن الدقيق. وهذا بتشوفون أنه هو هم القيادة الأساسي في العديد من أحاديثنا، هي قيادتنا، وعلى رأسهم أحاديثنا مع الشيخ محمد والشيخ محمد، نعرف أن هذا هو التوازن الدقيق اللي الكل حد يبحثه. يمكن ما يقال بالطريقة اللي أنا جالس أشرحها، لكن هذه نقطة جدا جدا مهمة. فتعزيز التنافسية أيضا مهمة. أذكر قبل تقريبا سنة كنت مع فريق ديوان ولي العهد في أبو ظبي، وكنا نمر على العديد من المؤشرات اللي يرصدونه، وموقع الإمارات في العديد من المؤشرات. الجميل أن الإمارات في موقع جدا متقدم في العديد من المؤشرات. الناقوس شو هو؟ أن إذا أنت تطمئن أن أنت متقدم على المؤشرات، اتأكد أن المنطقة حولك أيضا جالسة تتطور، فوقوفك في مكانك هو معضلة بيكون. فبالتالي مسألة
الريادة والتقدم وتعزيز هامش التقدم اللي أنت خلقته أيضا مهم. أيضا تبقى دولة الإمارات برغم أنها هي يمكن ثالث أكبر اقتصاد في الشرق الأوسط بعد تركيا والسعودية، واحد أكبر اقتصادات العالم اللي عدد سكانه 10 مليون، ومو بوايد دول في العالم اللي سكانه 10 مليون وناتجه المحلي 430 مليار. فتبقى أيضا دولة الإمارات دولة متوسطة. وأنا ما أحب أني أستعمل عبارة دولة صغيرة، لأن التعريف في العلوم السياسية وفي العلاقات الدولية للدولة الصغيرة هي الدولة اللي فيها 1,000,000 أو 2,000,000 شخص. فحتى من ناحية التعريف أنت دولة متوسطة. فمن المهم أيضا أن ندرك بأن التكتل الجماعي مهم لنا، والتكتل الجماعي يجب أن نصبو إليه. ما نقدر نحن في دولة الإمارات أن نتحرك في محيط دولي مثل اللي وصفته ومحيط عربي وإقليمي من دون نوع من التكتل الجماعي. فبالتالي جهودنا يجب أن تستمر في نوع من إيجاد نوع من التعاون العربي. جهودنا يجب أن تستمر في بناء الجسور الإقليمية، سواء كانت يا إيران، سواء يا كانت يا تركيا، يا إسرائيل، أيا كانت. هذه النوع من التكتلات مهمة، لأن المنطقة أيضا معزومة في ظل نظام دولي مثل ما قلت متغير من هذه الناحية. هنا طبعا هذا يتطلب منا أيضا كنظام إقليمي أن نرسخ مفاهيم. الخلاف وارد، لكن يجب نرفض استخدام مبدأ القوة في الخلافات الإقليمية. يجب أن نؤكد قدسية موضوع السيادة، ويجب أن نؤكد أن مهما طال أمد الخلافات ما يبقى حل إلا من خلال التعامل السياسي والدبلوماسي مع الخلافات. وأحيانا نبني على نقاط المشتركة ونحاول نقلل من حجم الخلافات، وأحيانا حتى لو ندري أن بعض الخلافات غير قابلة للحل، لكن هذه طبيعة البيئة اللي نحن جالسين نتعايش فيها. فإدارة بعض الخلافات ضرورية من هذه الناحية، وتعزيز التعاون ضروري، وتصفير المشاكل ضروري. فمن هذه الناحية مرة ثانية نحن نأكد بأن دولة الإمارات حريصة على علاقاتها مع تركيا، مع إيران، مع الدول العربية، ولن تكون دولة الإمارات قاعدة للإضرار بدولة جارة مثل إيران، وستسعى دائما إلى حل خلافاتها مع إيران من خلال السياسة والدبلوماسية وتقليص حجم هذه الخلافات. من صالحنا حقيقة مع كل دول الإقليم أن نبني على أجندة الاستقرار ونبني على أجندة الازدهار. اللي وصفته وبتوقف هني أن نحن نشهد تغييرات كبيرة في النظام الدولي، وحاولت أني أوضح لكم أن طبيعة النظام الدولي هو طبيعة متغيرة أكثر مما هي طبيعة ثابتة. وحاولت أني أشير أيضا أن لدولة الإمارات بحكم أن دولة فاعلة في النظام الدولي وتلعب دور مهم، يجب أن نتابع هذه التغييرات كلها بنوع من المنظور العقلاني، من المنظور الحكيم. وأيضا يكون أقول أن تحت هذا النظام الدولي نتعايش في نظام إقليمي صعب جدا، وبالتالي خلق منصات للتعاون في هذا النظام الإقليمي، سواء للحوار السياسي، للتعاون الاقتصادي، للتعاون في مجال الطاقة، للتعاون الأمني، للاستثمار المشترك. هذا هو لازم يكون خطنا خلال المرحلة القادمة. نقول لك كل هذه الأشياء ونقول بأن مثل ما شفنا في 17 يناير أن في أمور نعتبرها خط أحمر، وأمن الإمارات هو الخط الأحمر الذي لا نقبل حقيقة أي نوع من المرونة أو تجاوز حوله، ويجب صيانته بكل الأساليب الممكنة، سواء بالقدرات البشرية الدفاعية، بيقظة المجتمع، بالتحالفات الموجودة، وأن هذه التحالفات ما تكون افتراضية، يجب تكون واضحة أمامنا من ناحية الالتزامات وما إلى ذلك. ولكم كل الشكر، شكرا جزيلا. ذكرت معاليك بأن التغيير هو القاعدة في النظام الدولي.
فكيف ترى مستقبل مؤسسات متعددة الأطراف في العقد القادم؟ هل بتقدر تواكب هالتغييرات؟ ونخص بالذكر مثلا استمرارية أو تحدي استمرارية وجود صوت الفيتو في مجلس الأمن. أنا أعتقد هني مشكلة أساسية أيضا. يعني النظام الدولي حاول أن يخلق بعد الحرب العالمية الأولى مؤسسة اللي يسمونها عصبة الأمم، وفشلت وانتهت عصبة الأمم، والأمريكان اللي كانوا داعين لها ما انضموا لها. في حالة الأمم المتحدة هي تجربة أنجح، لكن أيضا نرى اليوم أن هناك نوع من الاستقطاب عندما يصير كل خلاف سياسي، وحقيقة لابد قدر الإمكان أن نحن نحصن المؤسسات الدولية، والعديد من المؤسسات الدولية مؤسسات تقنية اقتصادية، وشيء منها مسؤول عن الطيران، وشيء مسؤول عن الطاقة، وشيء منها مسؤول عن البيئة. فحقيقة تحصين هذه المؤسسات من الخلافات السياسية ضروري وهو تحدي مهم. فمن هذه الناحية وجود هل المؤسسات تقوم بدورها الكامل كما هو مشرع لها؟ لا، لكن وجود هذه المؤسسات في النظام الدولي ما زال صمام أمان. فتحصين هذه المؤسسات من الخلافات السياسية ضروري ومهم، وهو اختبار عسير على هذه المؤسسات. بحكم الوقت معاليك بنكتفي بهذا العدد من الأسئلة، وفي الختام أود أن أشكر معالي الدكتور أنور قرقاش على محاضرته القيمة والتي ناقشت النموذج الإماراتي التنموي في ظل التغييرات الدولية وكيفية التعامل مع التحديات الراهنة والمستقبلية، بالإضافة إلى ضرورة الانفتاح على التغييرات في النظام الدولي والإقليمي وفق المصالح الوطنية العليا لدولة الإمارات. ونشكر صاحب السمو الشيخ سيف بن زايد آل نهيان، ونجدد الشكر للحضور الكرام على حسن الاستماع.